اليوم أنا في القرية العالمية. يلا معي آخر فيديو نشوفوا تجربة ونشوفوا اليوم واش فيها ونكتشفوها ونعطيكم واش فيها الجديد واش فيها المليح واش فيها ماشي مليح. يلا معي آخر فيديو. أول شيء كتير زحمة، لازم تاخد ticket وراح نقول لكم سعر التذكرة بكم. يلا معايا. الشيء خدينا تذاكر والوحدة ب25 درهم. يلا معايا. أنا صاحبتي راهي داخلة الفيديو تاعي، وينك؟ تعال هون. أول شيء هذه الدخلة، هذا الدخول، هذه من الهند. أوه. قطر رانا جايين. صديقتي قاعدة تقول لي يلا ادخلي للهند. يا اختي انا مانيش حابة ندخل، حابة ندخل الطليان، اديني لفرنسا، حابة اشوف الثقافة تاع فرنسا تاع باريس. ياو الله خلاص انا تكلمت. وهذه ايران، هلو ايران، هاي قطر، هاي لبنان. ما فهمت غير حنا تقول مقطوعين من شجرة في هذا العالم، غير الجزائر ما كانش. انا قلت نضرب شوية حلويات جزائرية، مغرب، السعودية، غير الجزائر، الكويت، اليمن، حنا رانا ما كانش العالم. يلا خلينا نروح نشوفوا باريس، ايطاليانو.